Bonsoir, mesdames et messieurs. Dans le cadre de cette journée d'études consacrée à la présentation d'un travail de recherche scientifique au sujet de la méthodologie de sciences humaines, j'ai le grand honneur de prendre la parole en votre présence pour remercier tout d'abord Monsieur Fadil Dehaib, le directeur du Centre régional du métier de l'éducation et de la formation Casastage, qui nous a permis l'organisation d'une telle rencontre. Les remerciements sont également destinés à Madame Elbit Fouzia, notre professeur de la méthodologie de recherche éducative, qui a été derrière l'idée d'organiser cette journée consacrée à l'étude de l'ouvrage manuel méthodologie de recherche en sciences humaines, approche didactique, de notre grand invité, Monsieur Khalid Rezq. Et là, je profite de cette occasion pour vous dire un mot d'accueil de bienvenue à notre invité d'honneur, Monsieur Khalid Rezq, enseignant-chercheur aux facultés des langues, des lettres et des arts. Notre invité également membre du laboratoire de recherche littérature langage d'art et ingénieur pédagogique de même faculté. Il préside notamment la coordination des chercheurs sur les littératures maghrébines et comparées. Il a fait plusieurs publications scientifiques portant sur le thème de la littérature d'enfance, la jeunesse et la didactique du texte littérature francophone. Un mot de bienvenue adressé aussi à tous les cadres en formation ici présents. Et là, je fais à liaison de groupes concernés qui poursuivent leur formation au centre principal d'Al-Brelef. Je mentionne spécialement les cadres du soutien éducatif groupe 3 et les cadres du soutien social groupe 3. Finalement, je tiens à remercier plus particulièrement toutes les personnes qui ont contribué de près et de loin pour la réussite de cet événement. Et là, je passe la parole à M. Khalid Rezq. شكرا. إذن تحية للحضور الكريم في هذا اللقاء، ويسعدنا كثيرا حضور هذا الجمع، وبالتالي لا يسعنا إلا أن نقول في هذه الندوة الفكرية حول منهجية البحث العلمي في العلوم الإنسانية كمقاربة ديداكتيكية، فمرحبا بكل السيدات والسادة بمسلك أطر الدعم التربوي وكذلك مسلك أطر الدعم الاجتماعي، فمرحبا بالجميع. حضرات السيدات والسادة الحاضرين معنا، أود في البداية أن أتقدم بخالص الشكر إلى السيدة الأستاذة الباحثة فوزية البيض، فتحية لها تصفيقات حارة من هذا المنبر كما جمعتنا اليوم، ففعلا الصح من الناس في قاس حارة. كذلك تحية لكل الزملاء على استجابتهم الإيجابية في تنظيم هذه المحطة الفكرية والعلمية التكوينية تحت إشراف الأستاذة الباحثة فوزية البيض، وبحضور وتأطير الأستاذ الباحث خالد رزق. تصفيقات حارة للأستاذ. فالشكر طبعا موصول للجميع وعلى الدعم الذي قدموه لتحضير هذه الندوة، والتي طبعا سوف تعزز مسار التكوين في ظل مجزوءة منهجية البحث التربوي. كما نرحب مجددا بحرارة بالأستاذ خالد رزق، مع تحية خالصة له إذ تحمل على السفر من أجل المشاركة في تأطير هذا اللقاء. هذا دليل على أن هذا النوع من الأنشطة ما يمكن يكون إلا إيجابي، ودائما كتكون عنده قيمة مضافة. أنا ربما شفت حتى الإصدار باللغة الفرنسية أستاذ، إذا التقديم غادي يكون غيكون باللغة العربية. ممتاز. ونقدروا أو بهما معا حتى باللغتين. إذا أنا كما قلت لكم هذه مفاجأة سارة، وكتجي في واحد السياق اللي إلا بغينا نوضعوه في السياق العام ديال المراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين. علاش كيصب في المصلحة ديال لا خصوص بالنسبة لأطر الإدارة التربوية بصفة عامة، ولا أطر الدعم، ولا حتى هيئة التدريس، لأن فيه واحد التكامل.
لان حتى المنطق ديال الاشتغال ديال المراكز الجهويه حتى التاسيس ديالها كان مبني على هذا الاساس ديال التغيير الايجابي بالنسبه للمنظومه بصفه عامه، اللي ما يمكنش يكون الا بالمهنه ديال اطر الهيئه التدريس اللي بدات شي شويه بواحد تقريبا واحد التاخر كان ديال 2 أو 3 سنوات، ومن بعد كان الاشتغال على المهنه ديال الاطر الاداره التربويه. مازال كاين واحد نقدروا نقولوا واحد الاشتغال اللي هو واحد التنسيق ديال الهندسه التكوين في افق خلق مؤسسه تربويه ترمي الى احداث تغيير ايجابي في المنظومه بصفه عامه. ما يمكنش نتخيلوا احداث تغيير ايجابي بدون بحث علمي بصفه عامه، وخصوصا بحث تربوي. اذا علاش تنقولوا بانه تيجي في واحد السياق اللي هو هام جدا؟ لانه ماشي غير سياق زعما اللي هو محلي ولا جهوي، ولكن هو سياق وطني على اساس المهنه ديال التربيه والتكوين بصفه عامه ما يمكن تكون الا بالمهنه بصفه متوازيه ديال الاطر الاداره التربويه واطر. اذا حنا كاين واحد التكامل، وهذا التكامل ملي كنقولوا التطوير ما يمكنش يكون تطوير بدون بحث علمي وخصوصا بحث تربوي. اذا هذا اللقاء اليوم كنشكروا الاستاذه فوزيه لانها دارت واحد المجهود كبير صراحه مع الطلبه بطبيعه الحال. لا من ناحيه ملي كنرجعوا للتنزيل راه ما يمكنش هادشي يكون، وما يمكنش تكون عنده قيمه بدون طلبه. اذا الطلبه هما في الحقيقه حتى في الكواليس وداك الشيء الطريقه ديال الاشتغال ديالهم والاخراج يعني كان واحد العمل كبير. ولكن دائما تنتكلموا على يعني بصفه عامه لا من ناحيه التاطير ولا حتى من ناحيه الاخراج. الاستاذه البيل زعما ماشي هذه اول مره، حتى مع في اسلاك اخرى يعني تقريبا نفس الديناميه. كنشكروا الاستاذه فوزيه وكنشكروا اطر الدعم، لان حتى الكلمه ديال الدعم راه ماشي هما تقريبا دائما في هذه المساله ديال، وكانوا ماشي اول مره، دائما كيكونوا متطوعين انهم يدعموا العمل التربوي بصفه عامه. اذا حنا في الحقيقه هذه فرصه سعيده اننا كنستضيفوا الاستاذ اللي كيجي في واحد السياق مهم جدا من اجل يعني البحث. ما يمكنش نتخيلوا احداث تغيير ايجابي ولا تطوير العمل المؤسساتي وخصوصا العمل التربوي بدون بحث، وخصوصا بحث تربوي. اذا مرحبا بالاستاذ الكريم. اننا كنشتغلوا في الاطار ديال المهنه، وفي الاطار ديال المهنه خصنا دائما نستحضروا الجانب التطبيقي. لذلك فحاولنا باش نستحدثوا بعض الطرق ديال التعامل مع المتدربين ديالنا والطلبه اللي كنأطروهم في اطار التدخل في مجزوءات. فحاولنا ان نستحدثوا بعض الطرق. من بين هذه الطرق اولا اننا نستعملوا الكتاب الرقمي. هذا لوفراج نيميريك بعد اولا سهل لنا المأموريه ديال، لان هذه اللغه ديال العصر حاليا. دابا حاليا يعني حتى الدروس خصها تعود من القدام، يعني في لانجينيوري دو فورماسيون وفي لي كورسوس دو فورماسيون ضروري غادي يدخلوا la numérisation du système d'enseignement ou l'accessibilité de l'information via le livre numérique فهي اليوم متداولة. لذلك فالطريقة باش اشتغلت مع الطلبة المتدربين ديولي أطر الدعم الاجتماعي أطر الدعم التربوي، وأنا أديسان يعني إكسبري خديت فئتين، فئة ديال الدعم الاجتماعي والتربوي. وفي اول حصه ملي درنا داك لو تور دو طابل لا كومونيكاسيون كل واحد جاي من توجه اكاديمي معين، الاطر الدعم التربوي يعني تقريبا واحد لا بوليفالونس لا بوليديسيبليناريتي مهمه جدا اللي كتعطي واحد الغنى اولا في التكوين ديالكم، ثانيا غتبين لنا المدرسه غدا كيفاش غتكون، لانكم نتوما اطر غتدعموا المديرين اللي حنا تنكونوهم. اذا التجربه اللي اخذتها مثلا انا شخصيا هذا العام انني خديت اطر الاداريه، يعني قريت اساتذه المتدربين
اشتغلنا مع الاطر الاداريه وعندهم فعلا تقريبا 21 مجزوءه 5 مجزوءات في كل دوره، يعني 10 مجزوءات في السنه الاولى و10 20 مجزوءه فعلا اللي في اطار دائما نرجعوا لانجينير الفورماسيون. يعني الهدف هو ماشي نتقلوهم بكثره التكوين الاكاديمي وهما دابا راه سون اون ستاج، ولكن كنحاولوا اننا نعطيوهم شنو هو اللي مطلوب، لان هذا النقاش يتم تداوله في منابر اخرى. ملي تكون اجتماعات في الجانب ديال البحث التربوي، ملي كتكون اجتماعات اخرى ديال مثلا لانجينيوري دو فورماسيون في اختصاصات معينه، شنو هي المجزوءات اللي خصها دار اللي هي اوبليغاتوار اللي خصها دار المديرين، شنو هي المجزوءات اللي اليوم تدار لكم نتوما اطر الدعم التربوي اطر الدعم الاجتماعي اللي غتكونوا اطر. وانا تنقول ان هاد المديرين اللي غيتخرجوا محظوظين بكم. محظوظين علاش؟ لانكم اولا عندكم تكوين اكاديمي متنوع، وانا شفتكم اللي جاي من الفلسفه، من علم الاجتماع، من علم النفس، اللي جاي من الاقتصاد، متوجهات مختلفه، وعندكم واحد العطش معرفي مهم. واللي لاحظت انكم ماشي غير فقط جيتوا انكم اخترتوا واحد التوجه مهني من اجل يعني نقدر نقولوا ان باركور بروفيسيونيل ولا ان بروفيل دو كارير، ولكن حتى لاحظت ان مجموعه منكم انكم مسجلين في الماستر وحتى في الدكتوراه، وهذه من بين الاشياء اللي هي في اطار في ديك العمليه ديال منهجيه البحث. انا كنت بالنسبه للطلبه ديالي وحنا تنكونهم ا ديستانس، كنت نصيفط لهم واحد المجموعه ديال الكتب مرقمنه. هاد لي زوفراج نوميريك سور لا ميثودولوجي دو ريشيرش، كاينين بعض واحد الكتب ملي تنكتبوا جوجل تنديروا في جوجل كتطلع لك كتب اللي هي معروفه بحال اساسيات البحث التربوي، الكتاب اللي اشتغلتوا عليه. كاين تقريبا 2 ديال الكتب اللي هما معروفين متداولين في منهجيه البحث التربوي، واللي هما تقريبا يتم الاشتغال عليهم على نطاق واسع. ملي جا الاصدار ديال الاستاذ خالد رزق منهجيه ميثودولوجي دو ريشيرش ان سيونس هيومان يعني اون جينيرال مقاربه ديداكتيكيه، فاولا انا استشفيت هذا البعد الديداكتيكي وحتى البعد التربوي اللي هو موجود وحاضر. ومن بين الاسئله اللي كنت كطرحوا عليا دائما، واش هو كاين هناك فرق بين البحث التربوي او لا البحث في لي زوتر سيونس اكزاكت؟ هذه اسئله ربما سيجيب عليها الاستاذ. انا اولا شخصيا كباحثه وحتى كذلك يعني عندي اهتمام كذلك باصدار الكتب. اعتبرت هذا الكتاب ديال الاستاذ خالد رزق اعتبرته اضافه للمكتبه المكتبه المغربيه. اولا واخا يعني كاين كتب اخرى موجود اصدارات في هذا المجال، ولكن انا اعتبرتها اولا من العداله العلميه انني نهتم بهذا الاصدار الجديد اللي هو فريشمون ايديتي. وقلبت على الاستاذ اللي ما كانتش تربطني به حتى شي علاقه، واتصلت ببعض الزملاء في كليه قنيطره نوتوفيل واللي هما بدوني بالهاتف ديالو. انا ذاك ابديت له الاهتمام بالكتاب وقلت له على انه راه الطلبه ديالي والطلبه هما تنأكد لكم انهم هما في اطار النقاش مع بعضنا اللي اقترحوا على ان اذا كانت امكانيه انهم يكون لقاء مباشر مع الاستاذ باش يستافدوا منه ويستافدوا بما هو موجود في مكنون هذا الكتاب. اذا كنعتبر هذا الكتاب وانا يعني كمغربيه غنفرح بكتاب في منهجيه البحث، ويعني خرجوا مغربي، وكنتمنى ان هذا الكتاب يكون مرجع لانه فعلا اعتبره كتاب شامل. وحتى الا كان ربما في طبعه اخرى ان شاء الله
ربما الأستاذ سيزودنا بإضافات، لأنه كأستاذ باحث راه دائما الأستاذ الباحث دائما كاين واحد العطش معرفي، ودائما تيشوف على أنه يجب أن يخرج الكتاب ربما في نسخة أخرى منقحة ومزيدة، ولكن خصو ياخذ أولا حقه في النقاش وفي حقه في التداول. وكنشكركم على أنكم نتوما اللي قمتوا بهذه المبادرة وطول الدعم التربوي وطول الدعم الاجتماعي. راهم ضيوف اليوم معنا، ولكن حنا نشتغل دائما كعائلة وحدة، فهما غادي يديروا لقاء آخر بصبغة أخرى، ولكن أطر الدعم التربوي بصفة خاصة هما المجموعة عندهم واحد التجربة في المخيمات، في العمل الجمعوي، في الكشفية، فهما اللي آثروا هذا اللقاء، هما اللي نظموا هذا اللقاء، هما اللي يزون في الموبيليزاسيون باش يخلقوا هذه الدينامية داخل المركز. كنشكركم، كنحييكم، كنرجع نقول لكم مرة أخيرة أن المديرين اللي غتشتغلوا معهم راهم محظوظين، لأنكم ماشي غادي تطعموا غير العمل التدبير الإداري، ولكن أيضا الأبحاث التي ستقومون بها داخل المؤسسات التربوية هي مهمة جدا، مهمة جدا، والوزارة محتاجة لها. إحصائيات، الأرقام، المعطيات، الأرقام الدالة حول الرسوب في المدرسة، حول الهدر المدرسي، حول العنف المدرسي، مواضيع كثيرة اليوم تسهر عليها الوزارة الوصية. يعني انتم في إطار اهتمامكم بالبحث التربوي، فالأكيد أن غادي نشوفكم تصدرون مقالات في هذا الشأن، وأنا دائما كنأكد لكم خصكم تدوزوا الإصدار إن شاء الله، تديروا مقالات، وأنكم تسجلوا من أجل أنك تكملوا الدراسة ديالكم الجامعية، لأنكم تستحقون أكثر. شكرا. شكرا أستاذة. أكيد في كل الحصص السابقة كنا نلمس هذه الرؤية وهذا البعد في مجال البحث العلمي والاستمرارية، وكما قال الأستاذ محمد قبلك أن لا يمكن تطوير المدرسة المغربية إلا من خلال البحث والاستمرار في التطوير والارتقاء وتجويد العمل التربوي ككل. قبل أن أعطي الكلمة للأستاذ منسق الفوج كنسبي مسلك أطر الدعم التربوي قصد تقريب ما جاء به هذا الإبداع الفكري العلمي المفيد، لابد أن نعطي الكلمة لأستاذنا الضيف الكريم الأستاذ خالد رزق. مرحبا بك معنا بين أحضان مسلك أطر الدعم التربوي ومسلك أطر الدعم الاجتماعي، فالكلمة لك. شكرا. بدوري أود أن أتوجه بالشكر للسيد مدير المركز الجهوي لمهن التربية والتكوين. أتوجه أيضا بالشكر إلى الأستاذة فوزية البيض. يعني في الحقيقة الأستاذة يعني بدأت يعني واحد الطيبوبة، واحد التعامل يعني نادر جدا. أشكرك جزيل الشكر أستاذتي. أيضا أشكر الطلبة الذين قاموا بتنظيم هذا اللقاء على مجهوداتهم. أشكر أيضا الجمهور الكريم على حضوره. أوجه التحية أيضا للأستاذ الوفيق. هي فعلا مفاجأة سارة اليوم، يعني اكتشفت يعني جات الدور باش نلتقي بواحد الزميل في العمل اشتغلنا لمدة سنوات، واليوم يعني على يعني صدفة نلتقي في هذه المناسبة الجميلة. أعتقد أن ربما هناك تقديم للكتاب، بعد ذلك سأخذ كلمة لربما أتحدث عن بعض القضايا. فقط لست هنا من أجل إعطاء درس في ميثودولوجية البحث، منهجية البحث العلمي إلى آخره. أنا اليوم خاصة من أجل طرح الأسئلة ومن أجل التداول والتفاعل مع الجمهور، لأنه كما تعرفون حين يقوم باحث بكتابة يعني كتاب علمي إلى آخره، يعني ينتظر ردة فعل أو التلقي والجانب القراء.
يعني ان لا ريسبسيون ديال الجمهور هي اللي مهمه، وليس اي جمهور. انا جمهور متكون من الاساتذه، متكون من طلبه باحثين، طلبه يعني يتلقون تكوينا في مركز جهوي لمهن التربيه والتكوين. لما هذه التكوين يعني من ابعاد الى اخره. الاستاذه يعني ركزت على هذا الجانب ربما مرتين او 3 مرات. يعني الطلبه اللي الان حنا كنتفاعلوا معهم عندهم واحد المهمه اللي هي ماشي سهله، وغادي يكون عندهم ان شاء الله واحد الدور مهم في النهوض بالمنظومه التربويه في المغرب بشكل عام. اذا اشكر الجميع واتمنى ان اكون عند حسن ظنكم. إذن شكرا للأستاذ خالد رزق. أكيد فالبحث العلمي بصفته ممارسة معرفية في تقديم وبلورة أفكار جدية ونشرها في عبر وسائط حاضنة للعلم والمعرفة، وكذلك على أسس وركائز فاعلة تجعل ما يقدمه أي باحث وأي دارس سواء في المجال التربوي أو المجال الاجتماعي فهو يدخل في نطاق البحث العلمي الجدي. هذا بالطبع أن احترام هذه الأبجديات والتقنيات لا بد من ضبطها ولا بد من إتقانها كما كانت تؤكد علينا الأستاذة في كل الحصص. اليوم نحن بين أحضان هذا الكتاب ومحاوره وما جاء به. فعلا كتاب غني جدا، كلما اطلعت عليه إلا وأنك تجد نفسك في حصة تكوينية تدريبية تعطيك ما يكفي من التقنيات والأبجديات لإنجاز بحث رصين. بعد ذلك تأخذك إلى مجال تطبيقي، فعلا أنك في المستقبل كإطار تربوي أو اجتماعي تستطيع أن تعد بحثا قيما له قيمة معرفية في المجتمع وله أثر إيجابي على المدرسة المغربية، وهذا ما نريد أن نصل إليه. وإن كنا نرى أن العنوان كبير جدا، أبجديات منهجية البحث العلمي في العلوم الإنسانية مقاربة ديداكتيكية، فلا بد أن نستوعب هذا المعنى مقاربة بهذا التناول، لأننا فعلا في محطة التكوين، محطة التدريب، ليس فقط في شقه النظري ولكن لا بد أن نخرج من الجانب النظري إلى الجانب العملي. سأترك الكلمة للزميل الأخ المنسق لمقاربتنا من هذا الكتاب أكثر، وكذلك لتقديم التعريف بالأستاذ، وبعد ذلك سوف نبقى مع مداخلة الأستاذ والمناقشة طبعا للاستفادة أكثر. تفضل أستاذ عادل. قبل أن أبدأ في عرض هذا لابد من توطئة ترحيبية لكي نعطي كل ذي حق حقه، فإنه لمن عظيم الشرف أن نجتمع اليوم في مثل هكذا لقاء علمي يجمع ثلة خيرة من الأساتذة في مجال البحث العلمي والتربوي الديداكتيكي لأجل الاحتفاء بضيف ثقيل الوزن في الساحة العلمية المغربية في مجال العلوم الإنسانية، على ضوء إصدار كتابه القيم في مجال البحث العلمي والموسوم آليات منهجية البحث في العلوم الإنسانية مقاربة ديداكتيكية. وبهذه المناسبة نرحب كذلك بالسيد المدير على رأس المركز الجهوي لمهن التربية والتكوين، رغم أنه ليس حاضرا معنا وينوب عنها السيد الكاتب العام. كما لا يفوتنا كذلك تقديم ترحيب بالأستاذة الفاضلة السيدة فوزية البيض بصفتها أستاذة مكونة لمجزوءة مادة البحث التربوي وصاحبة فكرة تنظيم هذا اللقاء من خلال السهر على التأطير والتنسيق، رغبة منها في إنجاح هذا المجمع الأكاديمي العلمي للبحث. فأهلا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم أساتذتي الكريمة. وفي نفس الصدد
نرحب بكافة الأطر التربوية المتدربة بالفوج الثالث والأطر الاجتماعية المتدربة بالفوج الثالث أيضا وجميع الحضور، ونستغل الفرصة لننوه بمجهودات الأطر التربوية الفوج الثالث على حسن التنظيم ومدى ازدهارهم كخلية نخل متقنة العمل في توزيع المهام، ليزدان هذا اللقاء في مثل هذه الحلة التي نحن فيها اليوم. وبما أن عريس هذا اللقاء هو السيد خالد رزق، فلا بد أن نخصص له كلمة خاصة. الذي أسهم في لم شمل كل هذه الوجوه الكريمة وتجاوز الظروف الراهنة الموسومة بالتباعد الذي فرضته علينا الجائحة، كان لزاما علينا تخصيص ترحيب خاص بضيف مؤلف كتاب آليات منهجية في العلوم الإنسانية مقاربة ديداكتيكية، وهو السيد خالد رزق كما ذكر، الذي حل بالدار البيضاء قلنا وتحمل عناء السفر من مدينة محمدية. شغل السيد خالد رزق مجموعة من المناصب الأكاديمية والعلمية في مجال البحوث الإنسانية من خلال عضويته في مختبر البحث اللغوي الأدبي والفني والمخصص للهندسة البيداغوجية، وترأس تنسيقية الكتابة المغاربية والكتابات المقارنة بنفس الكلية، كما تزخر مكتبته بالعديد من الرفوف أنقت أعماله التي ألفها موازاة مع مسيرته المهنية في التدريس الجامعي. ترجمت اهتماماته في الكتاب حول أدب الطفولة والشباب، موجها قلمه من اليسار إلى اليمين في أغلب كتاباته، قاطعا قلمه العلمي بذلك حدود رقعة ثقافية واحدة، ومنفتحا على دراسات وأبحاث بلغات أخرى كالفرنكوفونية التي طبعت هذا الكتاب الذي بين أيدينا اليوم. فمرحبا بكم سيدي الأستاذ خالد رزق، ومرحبا بالأستاذة الكريمة فوزية البيض، والسيد مدير الأكاديمية والكاتب العام الفاضل، ومرحبا بالأطر المتدربة سواء الاجتماعية والتربوية في عالم الفضول العلمي والمعرفي. أنا عرضا باللغة العربية سنكتفي فقط بهذا العرض بالفرنسية. لماذا؟ لأن الجديد الذي جاء به الكتاب باعتبار جميع الزملاء في كل الحصص السابقة ناقشنا كل هذه الأساسيات وتكلمنا عن هذه الأبجديات بشكل دقيق ومستفيض. ولكن ما الجديد الذي أتى به كتاب الأستاذ الباحث خالد رزق؟ أنه أولا كما سبقتني الأستاذة فوزية، أستاذ هو مغربي، كاتب مغربي وأستاذ باحث في الجامعة المغربية، بالتالي هو ويشرف ويؤثر على باحثين مغاربة، بمعنى أنه أعطانا مقاربة قريبة من واقعنا. لأن حتى المراجع الأخرى التي كنا نطلع عليها نجد مثلا أول كتاب قدمنا فيه عرضا كان لكاتب مصري محمود إسماعيل، هو كاتب مصري. وحتى إذا تعمقنا أكثر في الكتاب نجد أنه يعطي خلفيات وأمور ربما تخص المجتمع الذي ينتمي إليه ومستوى البحث العلمي الذي وصلت إليه مصر. هذا الكتاب على العكس فهو يعزز قيمة الاشتغال على البحث العلمي بالمغرب، هذه أولا. ثانيا إذا لاحظنا أنه يعطينا العنوان مقاربة ديداكتيكية، لابد أن نتأمل في هذه المسألة هذه. فالمستهدف من الكتاب ليس فقط الباحث في حد ذاته سواء كان طالبا، وراه كذلك ذلك المدرس أو ذلك الأستاذ الباحث الذي يؤثر البحث ويشرف عليه، يجب أن ينضبط إلى معايير وإلى محددات وإلى تقنيات وجب كذلك الإشراف عليها وتقنينها وتطويرها وتمكين الطلبة الذين يشرف عليهم من ذلك. إذا احنا بغينا نتواصلوا أكثر مع الأستاذ خالد رزق، بغينا ناخذوا منه ديك الزبدة كما تنقولوا. احنا كذلك بغينا نستافدوا من الأستاذ أكثر، لأن الكتاب راه
العلوم الانسانيه وهذا مهم جدا. ومجال العلوم الانسانيه راه واسع وكبير لانه مرتبط بالانسان، العلوم التي ترتبط بالانسان وتساهم في تطوير شخصيته وحياته ككل. هذا الجانب ثم مقاربه ديداكتيكيه وفيها واحد الجزء اللي تيخصنا حنا كبير. بالتالي حنا بغينا نفتحوا النقاش من خلال الاسئله، من خلال كاع جميع الاشياء اللي باقه بغينا نزيدوا اكثر نعمقوها بحضور الاستاذه فوزيه كبيض وكذلك حضور الاستاذ خالد رزق. قبل ما يهيئوا الساده الدكتور الاسئله ديالهم اكيد الاستاذ غادي نعطيك الكلمه باش تزيد تقرب لنا اكثر للكتاب. تفضلوا استاذ. اذا فيما يخص مثلا مساله اللغه، هو فعلا كتاب باللغه الفرنسيه، ولكن هي في الحقيقه اللغه الفرنسيه بسيطه جدا، اكسيسيبل كومون اي طالب ولو في شعبة مثلا الدراسات العربية أو السوسيولوجيا أو الفلسفة يمكنه أن يطلع على الكتاب ويستفيد منه. كما يحصل لي مثلا أقرأ كتبا بالعربية حين أكون بصدد الاشتغال على نص مثلا مكتوب باللغة الفرنسية أو بلغة أخرى، يعني إتقان لغتين أو 3 لغات أصبح اليوم شيء ضروري. إذا سمحتم أريد أن أحدثكم عن تجربتي مع هذا الكتاب. الفكرة كيف تولدت عندي من البداية، هي في الحقيقة ثمرة لسنوات في التدريس الجامعي وخاصة فيما يتعلق بمنهجية البحث العلمي. تقريبا تجربة يعني تربو على 10 سنوات أو أكثر، وكل سنة كنت ألاحظ مجموعة من الأشياء. والملاحظة الأساسية أنه كان هناك ربما في نظري في اعتقادي، ربما أكون مخطئا، كان هناك تعامل نظري مع منهجية البحث. يعني الطلبة يقومون بقراءة أو البحث في كتب تهتم بمنهجية البحث، ماذا يجدون؟ يجدون تعريفات، بعض شروح نظرية، يعني بشكل هكا ماشي دائم ولكن بشكل استثنائي، نموذج أو نموذجين إلى آخره. وكذلك الانطباع الذي يتركه ذلك عند الزملاء المؤطرين حين يؤطرون مثلا بحث في الإجازة أو بحث مثلا في الدكتوراه. ملاحظة عامة وجميع الأساتذة يعني متفقون عليها، أن الطلبة لا يفرقون بين الإشكالية وسؤال البحث والفرضية وما يسمى بالكلمات المفتاح للبحث، ولا منهجية البحث ولا مستوى البحث. يعني هناك، ولكن حين تطرح مثلا السؤال نظريا عن الطالب يمكن أن يجيبك بكثير أو قليل من الدقة، ولكن حين نمر إلى العمل التطبيقي هنا يبرز الخلل. إذا لاحظت هذه المشاكل على امتداد ما يفوق 10 سنوات، وكل سنة كنت ألاحظ وأقوم بتدوين هذه الملاحظات وأفكر فيها. السنة الماضية فريضة قررت أن أخرج إلى الوجود هذه المحاولة، وفي الحقيقة محاولة يعني ليست لي كما يقولوا بالفرنسية لا بريتونسيون أنني أعطي للطالب الباحث دي روسيت واجدين، يعني اسمه لي روسيت وصفات جاهزة لكي يقوم بإنجاز بحثه. إذن لأساهم في
العمل الذي يقوم به الزملاء في مختلف المؤسسات الجامعية ومؤسسات التكوين إلى آخره، قررت أن أشتغل على هذا الكتاب. وكما تعرفون حاولت تطبيق المنهج البحثي أو منهج البحث أو منهجية البحث على هذا الكتاب نفسه. أعطيكم نموذج بسيط. مثلا حينما في أول حصة أدرس للطلبة أقول لهم البحث العلمي يجب أن يحترم 4 معايير. المعيار الأول هو معيار الأصالة، يعني لا داعي أن أقوم بالبحث في موضوع تم تداوله بكثرة. السؤال الذي يطرح ماذا سأضيف؟ إذا كان الهدف هو إعادة إنتاج ما قاله الآخرون، يعني هنا الطالب سيقوم بطبع عمله ومناقشته إلى آخره، ولكن ليست لهذا العمل أي إضافة أو قيمة نوعية. ثانيا العامل الآخر أو الكريتير الثاني هو الملائمة. ما معنى الملائمة؟ كنترجموها بالفرنسية لا بيرتينونس، يعني هذاك الموضوع الذي يشتغل عليه الطالب يجب أن يكون ملائما، doit être pertinent. مثلا الآن عدد من الطلبة يشتغلون على تأثير جائحة كورونا على التعليم الحضوري، التعليم عن بعد إلى آخره، ويدرسون الظاهرة والمشكل من جانب ديداكتيكي، تربوي، سوسيولوجي، سوسيو ثقافي إلى آخره. إذن هذا موضوع ملائم للوضعية وله راهنية. ثم هناك المستوى الثالث أو الكريتير الثالث وهو الإنجاز. ما معنى الإنجاز؟ مثلا مستوى الماستر أو مستوى مثلا بحث التخرج، هناك مثلا 4 أشهر 6 أشهر إلى آخره. بالنسبة مثلا لرسالة الدكتوراه، وهناك طلبة يحضرون رسالتهم لنيل شهادة الدكتوراه، تعرفون أن في النصوص وقوانين مؤطرة بين 3 سنوات إلى 5 سنوات. هناك من يستغرق عمله أكثر 6 سنوات 7 سنوات لضرورة ما خاصة بالموضوع إلى آخره. إذن الإنجاز، الطالب يختار موضوعا يجب أن ينجزه في مدة معينة طويلة كانت أم قصيرة. ثم هناك الكريتير الرابع والأخير وهو التأثير. ما معنى التأثير؟ تقوم بعمل البحث يجب أن يكون له تأثير. إذا أنا أخضعت كتابي لنفس المعايير. ما هي أصالة هذا الكتاب المحتملة في نظري؟ ربما يكون للقارئ رأي آخر. ثم الملائمة، هل هو فعلا ملائم؟ ثم الإنجاز، استطعت أن أنجزه يعني في المراحل الأخيرة في مدة لم تتجاوز 1.5 سنة. يعني كانت عندي المادة متوفرة، كانت عندي ملاحظات، كانت عندي أشياء معينة. إذن في مدة 1 سنة وبضعة أشهر تمكنت من إنجازه. ثم التأثير في نظري في تقديري يمكن لهذا الكتاب أن يكون له تأثير، يمكن ربما يكون للقارئ رأي آخر، ولكن هذا في تقديري. إذن أخضعت هذا الكتاب لنفس المعايير التي أدرسها للطلب الباحث. ثانيا فيما يخص العنوان، أشار الأستاذ إلى العنوان في مناسبتين فعلا، وأنتم يعني جو نو فوز ابرون ريان اون فو ديزون، يعني ما كنوريكمش شي حاجه جديده ملي غنقول لكم هذا الشيء. العنوان أصعب مرحلة في عملية البحث، لأن العنوان يختزل المضمون ويعبر عن الموضوع، ويجب على العنوان أن يكون معبرا. إذن بالنسبة لي مثلا عنوان التالي ميثودولوجي دو ريشيرش، في نظري عنوان
يعني شامل وغير مضبوط. حينما تقول méthodologie de recherche en sciences humaines تحاول أن يعني تحدد الإطار الذي تشتغل فيه الأسئلة المطروحة داخل الكتاب، والأسئلة المطروحة والقضايا التي حاولت ملامستها إلى غير ذلك. بقي لي يعني هاجس آخر وهو الهاجس الديداكتيكي، لأن فكرة الكتاب انطلقت من الممارسة. كان لزاما علي أن أضع الكتاب في إطاره، وهذه أيضا من بين المعايير التي يجب أن تتوفر في العمل الجامعي أو البحث الجامعي. يجب أن يؤطر في إطاره. مثلا الطلبة الباحثين في هذا المركز يركزون بحوثهم على كل ما هو متصل بالتربية والتكوين، ومثلا لي كادر دو سوتيان بيداغوجيك سوسيال، الدعم التربوي والبيداغوجي، وما أدراك ما الدعم، يعني راه ماشي ساهل. إذا كان لزاما أن أؤطره أيضا على المستوى الديداكتيكي، لأن أي كتاب وخاصة إذا كان يعني كراس مانويل كنترجموه بالعربية بكراس، يعني كتاب له صبغة تطبيقية ونفعية، إذا يجب وضعه في إطار ديداكتيكي معين وبيداغوجي. إذا فكرت ماليا ثم توصلت إلى فكرة، وهذا هو في نظري وفي اعتقادي، ربما أكون مخطئا، هو الجديد أو الشيء البسيط الذي أضفته لما كتب حول منهجية البحث بشكل عام، أنك هو تقسيم الفصول إلى مستويين. أولا مستوى ديال أعطيته اسما أناليز ريفليكسيون، تحليل وتفكير، والنصف الآخر له صبغة نظرية فيه مجموعة من الشروحات تتعلق بالمنهجيات بمختلف المسائل التي تتعلق بالبحث العلمي. وقبل هذا وذاك افتتحت كل فصل بما يسمى ب les objectifs généraux أو الهدف العام والهدف سبيسيفيك الخاص. لماذا؟ لأن هنا أيضا يبرز الهاجس الديداكتيكي. خلال بداية حصة ربما هناك العديد منكم مارس مهنة التدريس. قبل الشروع في إعطاء الدرس أو المحاضرة نحدد سلفا الأهداف أو الكفايات التي نود تحقيقها في آخر الحصة. إذن حاولت أن أضع لكل فصل مجموعة من الأهداف، يعني مستعمل أو الطالب الذي سيقرأ الكتاب وسيستعمله حينما يصل إلى فصل معين سيقرأ لائحة الأهداف التي يرجى تحقيقها. بعد ذلك يمر إلى التمارين التطبيقية، حالات واقعية. هناك بعض الأشياء أخذت من بحوث يعني تم إنجازها بالفعل، طبعا مع يعني ترخيص الطلبة المعنيين بالأمر، يعني قولها بحذف الأسماء إلى آخره، ولكن مع طلب الترخيص من الأشخاص المعنيين بالأمر أي الطلبة. إذن هناك التمارين. بالنسبة للتمارين تعمدت ألا أضع في في آخر الكتاب حلولا لهذه الأسئلة. لماذا؟ لأن روح الكتاب هي ضد هذه المقاربة، لأن منهجية البحث ليست كما قلت قبل قليل هي يعني وصفات جاهزة تطبق. هدفي وحتى حينما أكون داخل فصل وأدرس منهجية البحث هدفي أن
على القناعات التي هي عند الطالب، أحاول أن أخلق عنده نوع من القلق المعرفي، وأحاول أن أدفعه إلى طرح الأسئلة الجيدة. وأقول دائما الجواب ليس مهما بل السؤال. إذا كنا في يعني منطق الجواب ليس هناك بحث في نظري الشخصي، ويمكن أن أكون خاطئا. ربما في العلوم الحقة نبحث عن الأجوبة. في العلوم الإنسانية والاجتماعية بشكل عام ليست الأجوبة هي التي تهم بقدر ما تهم الأسئلة، لأنه حينما تطرح السؤال الجيد تضع أصبعك على المشكل ويمكنك أن تبحث فيه بشكل يعني متميز، ويمكن أن تنتج عملا جيدا. إذن هذه هي تركيبة الكتاب. تمارين يمكن للطالب أن يجد الحل، يمكن أن لا يجده، يمكن أن يطرح السؤال على زميله، يمكن لهذه التمارين أن تخلق نوعا من النقاش المعرفي العلمي بين الطلبة إلى آخره، وبين الأستاذ وطلبته، لا يهم. وبعد ذلك في الجزء الثاني من الفصل هناك بعض المحددات وبعض العلامات نظرية تساعده على إيجاد بعض الأسئلة، بعض الأجوبة لبعض الأسئلة فقط. أما الأجوبة النهائية ليس لها مكان في هذا الكتاب، لأنه حينما مثلا أضع في آخر الكتاب كي تلقاو في المانويل الكتب المدرسية كوريجي، هذا كوريجي هذا كارثة عظمى. ربما يكون مناسبا وجيدا في بعض المواد في بعض المستويات، ولكن في مستوى مثلا مستوى إجازة ماستر والدكتوراه أنا أعتبر أنه استخفاف بذكاء الطالب الباحث حينما تعطيه جوابا محددا. يجب أن تفسح له المجال لكي يختار مجاله البحثي. وهناك أيضا في هذا الكتاب مسألة أساسية حاولت أن أضعها في يعني مقدمة اهتماماتي، وهي دفع الطالب إلى التأويل أو إبداء الرأي في القضايا التي يتعامل معها. مثلا يقوم ببحث على شريحة معينة من التلاميذ، يقوم بتوزيع استمارة، يقوم بإفراغ الاستمارة، يحول الإجابات إلى أرقام، يقوم بوصف الأرقام، وانتهى الأمر. هذا ليس بحثا علميا. البحث العلمي فيه الملاحظة، فيه التجربة، وفيه التحليل، ثم ما يصطلح عليه بالفرنسية لانتربريتاسيون، التأويل أو القراءة الشخصية. لأن اليوم نحن بحاجة إلى شباب باحثين لهم رأيهم الخاص في القضايا التي يتعاملون معها. إذن هذا فيما يخص كما نقول البناء العام أو البنية ديال الكتاب. إذن عمدا لم أريد إعطاء بعض الأجوبة إلى آخره لكي أفسح المجال للطالب لكي يفكر. مع ذلك حين يقرأ الجزء الثاني من كل فصل له ما يكفي من الشروح ومن الخبرات والخلاصات التي يمكن أن يستثمرها. إذن كما قلت حاولت تطبيق هذه المبادئ أو هذه المعايير على الكتاب نفسه. لو سمحتم ولن أطيل كثيرا فيما يخص الجانب المعيار الرابع التأثير. هنا مربط الفرس، لأن البحوث التي تنجز في المراكز الجهوية للمنطر والتكوين، في الجامعات، في المدارس العليا للأساتذة، ما مصيرها؟
كلكم تعرفون. يعني غالبا تبقى نسخة في مكتبة المؤسسة، والنسخ الأخرى تجدها يوما ما عند بائع الفواكه الجافة، وقد تجد اسمك مكتوبا على سميتو غلاف البحث. فعلا هذا الشيء راه لاحظناه كاملين، ماشي فيه ما يتخبى. إذا التأثير مهم. إذا بالنسبة لي هذا الكتاب هدفه ليس مدرسيا بشكل يعني مباشر، ولكن أحاول أن أضع هذا الكتاب في سياقه العام فيما يخص بعض القضايا ربما ستتفقون معي. أولا وضعية البحث الجامعي، الوضع الجامعي أو البحث العلمي بالجامعة وبجميع مراكز التكوين الغير التابعة، ما يسمى الغير التابعة إلى آخره، رغم أنها يعني تقوم بتكوين النخبة. على كل حال وضعية البحث العلمي بالجامعة، وهنا أريد أن أركز فقط على نقطة واحدة، أنه ما أحوجنا اليوم إلى التأليف المدرسي. ربما بالنسبة للجامعة يمكن أن نسميه التأليف الجامعي، ولكن التأليف المدرسي يعني كيعطي شوية واحد المعنى أشمل. يعني أنا يعني أتمنى وأرجو أن تكون هناك إصدارات في مختلف العلوم ومجالات البحث توجه أساسا إلى الطالب المغربي، لأنه مثلا إذا قرأتم هذا الكتاب فيه بعض الإشارات لمؤسسات جامعية في المغرب، فيه بعض الأسئلة تتعلق بأشياء نعيشها والكثير منكم يعيشها، بعض الإشكاليات المتعلقة بالتربية إلى آخره. وهنا أفتح فقط قوسا بسيطا، حينما كنت بصدد إعداد الكتاب كان عندي يعني نوعين من القراء، الطلبة الجامعيين الذين نشتغل معهم مثلا في قنيطرة، أقوم بتدريس هذه المادة ومواد أخرى في إطار ماستر يسمى ليتراتور ديداكتيك الأدب واللغة. عندنا ماستر في قنيطرة، هناك ماستر أيضا في كلية الآداب والعلوم الإنسانية في المحمدية، ديداكتيك اللغة الفرنسية كلغة أجنبية. وأيضا طلبات المراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين والمدارس العليا لمهن التربية والتكوين أو لزاف. إذا يعني في نظر في المتلقي أو البروفيل ديال المتلقي عندي كان هو هذا النوع ديال الطلبة. لماذا؟ لأنني أنا أمارس التعليم ومارست التعليم وأعرف ماذا يجري في مختلف أسلاك التعليم. إذن حاولت أن كومون ديرون بالفرنسي تنقولوا جوان لوتيل على لاغريابل، كتجمع الحاجة اللي مفيدة بحاجة اللي مفيدة. فوالا. إذن الكتاب مثلا يمكن نناقشوا في هذا الإطار ديال البحث العلمي في الجامعة المغربية فيما يخص الشق التأليف التربوي الموجه بالخصوص للطلبة. هناك أيضا أسئلة تتعلق بقضايا مثلا تدريس المنهجية بشكل عام، ليس في مثلا كلية الآداب والعلوم الإنسانية أو مراكز التربية والتكوين أو المدارس العليا الأساسية إلى آخره، ولكن حتى في كلية العلوم وإلى غير ذلك من المؤسسات الجامعية. لأنه كما تعرفون حينما أقول العلوم الإنسانية هو مجال واسع جدا، ولكن حينما ندقق لا باز الأساس البحث العلمي واحد. البحث العلمي له أساس واحد، ملاحظة لا قبل من تجربة، الهيبوتيز يعني فرضية، تجربة، نتيجة.
في اي العلوم، في اي مجال كان. اذا الطالب او قارئ هذا الكتاب او الذي سيشتغل عليه له ايضا واحد مهمه اللي هي يعني لادابتاسيون ديال مضمون الكتاب لحاجيته، يعني يحاول تكييف المضمون مع الحاجيات. اذا قضايا التدريس المنهجيه، هناك ايضا مساله البحث العلمي والتربوي بالمراكز الجهويه لمهن التربيه والتكوين، المدارس العليا للتربيه والتكوين والى غير ذلك. مثلا اليوم هذا نموذج على انه فعلا هناك امكانيات كثيره لفتح جسور بين هذه المراكز والجامعه. مثلا انا لما تلقيت دعوه الاستاذه الكريمه تلقيتها بكثير من الفرح. لماذا؟ لانه اعطتني فرصه لاكتشف طلبه يعني لا يختاروا مسارا معينا، ولكنهم في اخر المطاف يشتركون مع جميع الطلبه في نفس الاهتمامات، ولهم نفس يعني المشاريع سواء الشخصيه او العلميه. الاستاذه تطرقت الى ذلك قبل قليل. هناك بينكم من يحضر رساله الدكتوراه، اذا عنده هدف معين الى اخره. ثم النقطه الاخيره وهي هذا الكتاب في علاقته بالمشروع العلمي والبحثي للطالب بشكل عام اينما كان، هل للطالب الجامعي او الطالب الذي يتلقى تكوينا باحد المراكز الجهويه او بالمدرسه العليا الى غير ذلك، هل له مشروع علمي؟ وهنا هذه مساله اركز عليها مرارا وتكرارا. في الحصص الاولى لدرس منهجيه البحث اقول للطلبه يجب عليكم اختيار مجال للبحث، مجال تجدون فيه ضالتكم، مجال لكم من الكفايات العلميه والكفايات الثقافيه والكفايات المعرفيه ما يكفي لطرح الاسئله الجيده وللقيام باعمال بحث مهمه. لانه كما لا يخفى عليكم، وهذا غير من تحصيل باب تحصيل الحاصل، نعيش الان مشكلا فيما يخص البحث العلمي. يعني الان اكثر من اي وقت مضى يجب العمل على يعني تشجيع البحث العلمي، تغيير المفاهيم وتغيير العادات وتغيير الاساليب البحث. هذا فيما يخص اذا علاقه الكتاب بمجموعه من القضايا. يعني هناك في الحقيقه اشياء كثيره، ولكن ساكتفي بهذا القدر. ربما في اسئلتكم ما يغني النقاش ويدفعني الى ربما يعني الاسهاب في نقاط اخرى. شكرا. اكيد استاذ خالد رزق. هذا الشيء علاش اختار لبعد شخصيا تر انتباهي مقاربه ديداكتيكيه. الان انت تتكلم وتمارس ذلك النقل الديداكتيكي بحيث جعلت ذلك الباحث او ذلك المدرس في المستقبل الذي سيدرس نفس الماده كيف سيقوم بهذا النقل بشكل عملي تطبيقي. اذا سنفتح باب مجال طرح الاسئله على اساس نكتفي باربع مداخلات اكثر، 4 اسئله، ونجدد الترحاب بزملائنا بمسلك اطر الدعم الاجتماعي، ونرحب بمنسقتهم ياك الاستاذه امينه. كاينه شحال امينه
منسقه سابقه ماشي مشكل. اذا نرحب، احنا كنعرفوا امينه وتشرفنا بها في بدايه التكوين، وانا اتشرف كذلك بالمنسق الجديد اللي هو الاستاذ اسامه. فمرحبا بكم. احنا كنا كنتقاسموا معكم النقاش على البعد، دابا احنا عقب. اذا اول مداخله، مرحبا. عندي واحد السؤال. ندير واحد نعم. مع ما جاء في مداخلة الأستاذ خالد. أول حاجة اللي لاحظت وأنا قلت قبيلة أن l'ouvrage c'est une valeur ajoutée à la communauté scientifique. هذا الوعد الديداكتيكي هو حاضر بقوة، ولاحظناها حتى في مداخلات الأستاذ. وكيف ما قلت لكم أنا عندي تجربة سابقة في إصدار الكتب، فلاحظت على أن الأستاذ قال على أن لاحظ على أن هناك نقص في هذا المجال. وقبيل احنا تنتكلموا مع الأستاذ الشاري، لأن فعلا حتى هو والزملاء ديالو بين المتدخلين في هذه المجزوءة ديال منهجيات البحث، كنلاحظوا على أن أحيانا ينظر إلى منهجيات البحث على أنها مجزوءة من الدرجة الثانية، وعلى أنها ليست من المجزوءات الرئيسية، مع أنها هي الأس الرئيس اللي خصو يعني يشتغل عليه يعني المتدرب، خاصة هاد أطر الدعم الاجتماعي والتربوي والأطر الإدارية. علاش؟ لأنها ملزمة أن تشتغل داخل فريق قيادة، وبأن تصيغ مشاريع، وهذه المشاريع تتكون مبنية على إحصائيات وعلى دراسات ميدانية اللي غنهضروا على العنف داخل الفضاء المدرسي، على الهدر المدرسي، على التدني التحصيل عند الذكور مثلا. بعض الظواهر الاجتماعية التي نلاحظها في الباحث يعتد في ذلك قبل إصدار حكم قيمة على الأبحاث الميدانية. يعني احنا معتمدين عليكم انتم كأطر الدعم الاجتماعي والتربوي، لأن دوركم ستؤازرون المدير داخل المؤسسة، وأن نبغيو نسمعوا هاد الأصداء ديال هاد الأبحاث، ماشي فقط غير تبقى كيف ما قال الأستاذ دفينة ولا سجينة الرفوف، ولكن ستاخذ واحد المنحى وواحد التوجه آخر. لماذا؟ قبيل الأستاذ يقول على تيتكلم على الجامعة والمراكز ولا هاد المؤسسات اللي عندها دور ديال المهننة وديال التكوين في المجال المهني. ففعلا كاينه تقريبا واحد شبه قطيعه بين الجامعه اللي دائما ينظر اليها على انها في برج منعاج، والمراكز المهنيه اللي هي عندها مقاربه ميدانيه اكثر وتطبيقيه اكثر. علاش؟ لانها نقدر نقولوا تصدر النخب التي تؤول اليها المهام ديال التدبير وتسيير المؤسسات التربويه، وتستحضر هذا الطابع التربوي وكذلك حتى الطابع الاداري والقانوني، وكذلك يعني هذا الشيء كل شيء اللي مرتبط بالوزاره الوصيه. هذا يعني لما هو ايجابي مثلا في بعض الجامعات، وحنا لاحظنا في السنوات الاخيره على ان التحول في مواضيع البحث بدأ في بعض الجامعات، مثلا بالمسيك، عين الشق، المحمديه، قنيطره، في مؤسسات اخرى جامعيه بدأ هناك اهتمام بالبعد التربوي وبالبعد وبالتعليم بصفه خاصه. هذا التوجه ربما احنا دائما تنطرحوا الاسئله، واش هو اختيار اعتباطي، اختيار موجه، اما كيف قال الاستاذ قبيله وهو يفكر من منظوره كباحث، يعني قال على ان هناك يعني ان بيزوان سيانتيفيك، اللي قال قبيله على انه لاحظ وهو يلقن هاد المجزوءه ولا هاد لو موديل ديال منهجيات البحث، لاحظ على ان فعلا كاين هناك خصاص وكاين هناك مشكل في الاستيعاب
وحتى وانا تنقولها لكم دائما انتم كمتدربين، تنقول لكم انكم ما تتعاملوش مع لي موديول بعلاقه براغماتيه، خصني غير نفاليدي الموديول نمشي في حالي، لا ما تتعاملوش مع هكا، بالعكس. لان انا سنقول لكم على ان منهجيه البحث هي من المجزوءات الاساسيه اللي غتخدم المسار ديالكم المهني والتكويني فيما بعد. وحنا ما تنتظروش منكم فقط انكم تكونوا غير ممارسين في التدبير وفي التسيير الاداري، ولكن كننتظروا منكم انكم تكونوا حاملين لمشاريع بحثيه علميه يعني تنورون بها الراي العام. وقلت لكم على ان في تسطير السياسات العموميه على ان كل وزاره راه عندها ما تسمى ب لي شارجي ديتود، وهذوك لي شارجي ديتود في الوزارات هما النخبه والخبراء اللي كيدجوا الفكر. حاليا مثلا وزارتنا الوصيه ماذا تفعل عندما تريد ان تغير شيئا في هندسه التكوين او لا في المناهج التعليميه، فهي تلجا الى هذه النخبه ديال الخبراء اللي تيعطيو واحد التوجه تيكون اولا دولي، منظمات دوليه، هناك اهتمام ببعض الاختصاصات بعض التوجهات. فالتوجه الدولي مثلا في اطار مثلا كنتكلموا على لينوفاسيون بيداغوجيك، تنتكلموا على البريسكولير، كنتكلموا على لامباكت ديال لي زيتود ديال لا نوروسيونس في لا ريسبسيون، تنتكلموا على لاكومبانيومون ديال لي زيليف ا بوزوان سبيسيفيك، كنتكلموا على لانتيغراسيون، تنتكلموا على الذكاءات المتعدده. هناك مواضيع تكون عندها واحد الرانينيه، لذلك فكاين اهتمام ديال هذوك الخبراء اولا كخليه تفكير اللي كيعطيو التوجه العام ديال بعض المجزوءات ولا بعض المواد اللي خصها تدخل في الكوريكولا في لو سيستيم دو فورماسيون و لو سيستيم دونسينمون. وكيبقى واحد الدور، واحد النسبه مئويه ديال الباحثين، والباحث يسمع صوته باي طريقه، سواء انه يكون اولا كتلجا ليه الوزاره عن طريق الاصدارات ديالو، تتكون عنده مقالات، كتكون عنده كتابات، يعني تيخرج داك المنتوج العلمي، وكتكون عنده واحد الاضافه لا كوميونيتي سيونتيفيك. انا داك تنلجؤوا ليه، ملي تنقلبوا على واحد مختص في ليفالواسيون تيكون عندنا دي زيكسبير معروفين في ليفالواسيون. نرجعوا للتوجه العام ديال الكليات واهتمامها مؤخرا بما هو تعليمي وبما هو تربوي، يعني ما تيبقاش غير دوك لو فولي يعني الان مثلا حنا ماشي تنشوفوا هاد ان كاين واحد القطيعه بين هاد المؤسستين، بالعكس حنا تنعرفوا على ان في المراكز على انه عندنا بعد هاد المساله حنا اللي ماشي حنا اللي خصنا نسلطوا عليها الضوء. كاين نخب كثيره في المراكز التي تنتج نسبه كبيره من الاصدارات اللي مرتبطه بما هو تربوي وما هو تعليمي. وهذا الشيء راه انا قلتها للاستاذ خالد في لقاء في جلسه سابقه على ان كاين العديد من الزملاء في مثلا غير على صعيد دار البيضاء 16 جديد، وكنا تنتكلموا على بصفه عامه كاين اصدارات كثيره ديال الزملاء الممارسين، وانطلاقا من نفس المنهجيه تكلم على الاستاذ خالد انهم لاحظوا ان كاين واحد النقص في واحد المجال، وهناك حتى اصدارات جماعيه ديال جوج ثلاثه ديال الاساتذه تيتجمعوا وتينطلقوا من واحد كخليه التفكير. لكن هناك ان بوزوان في واحد يعني في بعض الكتب مرجعيه في واحد المجال معين، وكيتجمعوا تيديروا واحد الكتاب جماعي انطلاقا من واحد يعني واحد التجربه. والاستاذ قال انه يعني درس هذا المجزوء لمده 10 سنين ولاحظ كاين ان بوزوان. هذا هو العمل السيونتيفيك، ماشي طرف فكري، ماشي غير مريح طاحت عليا واحد الفكره ولا بحال الا كنا كنحتفلوا حنا يعني في الجانب الثقافي بالشعراء او بالمبدعين، فاحنا خصنا نحتفلوا دوبلومون بكتاب اللي تيغطي واحد النقص في الجانب ديال البحث العلمي. وشكرا.
شكرا أستاذة على هذه الخلاصة القيمة. إذا عندنا باب مداخلة مفتوح. أول مداخلة مع الأستاذ أيت مالك. J'ai une question. Comment élaborer une bonne méthodologie de recherche en sciences humaines? واخا لا انا كنقول نجمعوا الاسئله تتشجعوا عندكم الاستاذ وانا ذاك يعني تقدم الاجوبه دفعه واحده، لا ما غاديش نتعطلوا. اذا الاستاذ لا كاين الاستاذ طبلاوي ياك طبليوي، تفضل يا استاذ قبل منك. الاسم يحيى. شكرا للاستاذ خالد رزق، الاستاذ طبيوي طالب العلوم الاجتماعي في وجه ثالث وطالب باحث في سلك الدكتوراه المحمديه، وسابقا حاصل على ماستر في السوسيولوجيا التنميه المحليه بالقنيطره. بخصوص هذه المرتكزات الاربعه اللي هي مبنيه على الاصاله والملائمه ثم الانجاز والتاثير، انا اعتقد استاذ وتصحح لي ان هذه المرتكزات اللي خاص يتبناهم الباحث ما يمكنش تبلور بشكل صحيح الا ما كانتش بنيات بحثيه، اي ان الباحث كينتمي لمختبرات او لمؤسسات بحثيه او على الاقل في المجال التربوي كيشتغل ضمن مشروع المؤسسه. وحنا عندنا مشروع المؤسسه ممكن تساهم به مشروع بحث علمي تدخلي، يعني كتكون عندك هذا الاطار ديال البنيه البحثيه اللي كتشتغل ضمنها، والا انه تبقى كتشتغل بشكل فردي وننتجوا الفراغ. يعني شكرا استاذ. شكرا الاستاذ مير تفضل. شكرا حسن مير كاتب. في البدايه اشكر الاستاذ خالد ولي شرف اول مره نشوفه، وانا كنت غالي ولكن اول مره غادي نتلاقى بالاستاذ. اشكر اولا الاستاذ على هذا المجهود اللي قام به واللي سيقوم به سابقا، مجهود فعلا. واشكر الاستاذه الفوزيه اللي وجهت لي الدعوه لحضور هذا اللقاء هذا ولهذا الفضل. شخصيا اهتم بهذا الموضوع منذ سنوات او منذ عقود. في 81 في الدراسه القانونيه وكانوا كتابين حول منهجيه البحث، كتاب فرنسي وكتاب عربي، وهذه الكتابين باش تحصل عليهم راه واحد المشقه، ماشي اي كان ممكن طالب يحصل على هذا الكتاب لان كانوا كتب نادره. هذه من ناحيه. من الناحيه الثانيه طورت الجامعه المغربيه من ناحيه المواد، من ناحيه الكليات، مع عدد الكليات، ولكن ما تطورش للاسف المجال ديال كيفيه كتابه البحث. في ندوه دوليه في 1990 هنا في الدار البيضاء اقترحت باش تكون ماده تدرس في الاجازه في السنه الاخرى ديال البحث. لماذا؟ لانني اكتشفت ان مجموعه من الطلبه ديال الماستر وحتى ديال الدكتوراه لا يتقنون تبويب مثلا الاطروحه، او كما قال الاستاذ الاسئله، يكون الاطناب كثيرا في الكتابه. الطريقه الامريكيه تعجبني، الطريقه الامريكيه كثيرا تجد البحث ديال الاطروحه فيه 100 صفحه ولا 200، ما كاينش 1000 صفحه ولا، ولكن ملي كتدخل الاطروحه كتلقى فعلا كما قال الاستاذ كاين العمق في البحث، كاين اسئله، كاين اجوبه، كاين ماده خام. المساله الثانيه انا كتجد الكثير من الطلبه حول بعض المؤسسات لمعرفه بعض المؤسسات، وهذا مشكل في البحث العلمي في المغرب، ان اغلبيه الطلبه ما كيعرفوش المؤسسات يتجهوا لها في الكتابه ديال واحد البحث معين او المكتبات التي يتوجهوا اليها. هذا مشكل مطروح حاليا، خاص حتى الطلبه نوعيهم بهذه المؤسسات اللي كتدعم. طرح الاستاذ مساله ديال الاسئله. فعلا الامام مالك رضي الله عنه يقول نصف العلم سؤال. نصف العلم للاسف حنا دابا باقي عندنا واحد الطلبه. انا اتكلم الاستاذ في الاول في ممكن اللي كان جالس هناك اتكلم على النقد، وانا متفق معك، ضروري من نقد الكتاب، ضروري من نقد الكاتب، ولكن قبل ما نتوجه النقد
خص تكون عندي واحد المواد، خصها تكون واحد الكميه كبيره ديال البحث باش ننتقل لك الاستاذ، لان ماشي اي كان ينتقل للاستاذ، ماشي من فراغ غادي نجي باش ندير واحد الماستر والدكتوراه ولا ننتقد واحد الاستاذ على علاقاش شقات ليا ننتقدوا. هذا مشكل مطروح حاليا ومطروح حتى عند الكتاب بصفه عامه. انا كنقرا بعض الكتاب ديال العلاقات الدوليه ولا هذا كيتلقى لا منهجيه تاعه لا سويب ولا كيمشي من روسيا ما كتعرفش اش بغى. معك معقول انا دابا حاليا كنقرا كتاب ديال العلاقات الدوليه صدر السنه الماضيه، ما فهمتش ديك السيده اش بغات فين بغات توصل. كتكلم على الدبلوماسيه الالكترونيه، هذا كيدخل لك واحد يعني هذا مساله. وصلت تكلمتي على التاثير، فعلا كاين التاثير وكاين الكم والكيف. يعني التاثير ان خصنا هذا الطالب نعلموه كيف يؤثر في المجتمع، لان بدون ما الفائده من ننتج لي واحد الطالب وما يكونش عنده واحد التاثير في المجتمع او ما ينتجه. كما قلت يا استاذ الرفوف مملوءه بالكتب، عندي تقريبا الالاف ديال الدكتوراه والماستر تقريبا كاين عمرها ما تقرات. ملي تناقشت اذا ما الفائده؟ ما الفائده ان الانسان يناقش واحد الاطروحه وما تكونش عنده واحد المردوديه. هذه مساله ديال الراي الخاص. مثلا نتفق معك، خاص الطالب يبدي براي ديالو، ولكن في واحد الحد معين ما يكونش ذاك الابداء الراي، لان هنا لان الانسان مازال يتمرس. مازال الا كان مثلا طالب مثلا هو يمارس القضاء، هذا شكل اخر، هذا ممكن يتوسع في الا كانت الاطروحه ديالو حول القضاء. صافي انا صافي سلام. انا غادي نخصم بالسؤال الاستاذ. نخصم بالاستاذ وغنخصم معك استاذ الكتاب، نقول غير ملخص الاليات منهجيه البحث في العلوم. لماذا اختصرت كلمه البحث يا استاذ ماشي كلمه الكتابه في العلوم؟ هذا هو اخر سؤال عندي، وانا اجدد الشكر ديالي لكم الاستاذ. شكرا استاذ امير على التفاعل ديالك والاضافه ديالك. اذا نعطي الكلمه للاستاذ يحيى، تفضل. قلت شكرا لك استاذي على مداخلتك القيمه، وهنيئا لك بهذا الاصدار الذي سيبني لنا حال المكتبه الوطنيه. اود بدايه ان انطلق من مقوله للاستاذ المنطق بجامعه محمد الخامس حمو المنقاري، الذي يقول في كتابه روح المنهج على ان المعارف تعير من خلال معيارين: معيار اول بالنظر الى مضامينها ومحتوياتها، ومعيار ثاني بالنظر الى قالب بنائها وشكلها. وهذا هو ما تطرقتم له في كتابكم استاذي. لدي سؤال كنا دائما نردده من خلال محاضرات الاستاذه فوزيه البيض حول نوع المنهج، إن صح القول يعني المنهج القريب من البحوث التربويه. طبعا هناك من يرجح على انه من المستحسن اعتماد منهجا واحدا، وان كنت ارى في هذه المساله على انه كثره المناهج هي التي تعطي البحث تلك القيمه، مستحضرا احد العبارات التي كانت ترددها احد اساتذتنا التي تقول على ان الباحث كالنحله الذي ياخذ من كل زهره رحيقا كي يصنع به عسل. مساله اخرى، نحن نعلم على ان البحث التربوي هو بحث من خلال جانبين، نظري وعلمي. واتوجه لكم استاذي بسؤالي من خلال الجانب العلمي: هل يمكن القول على ان المغرب تقدم من ناحيه الحق في الحصول على المعلومه، وهل صرتم تتحصلون على المعلومه خصوصا في هذا الجانب التربوي ونحن مقبلون على هكذا نوع من البحوث؟ هل لا زالت الادارات العموميه تتعنت في منح المعلومه ام لا؟ سؤال اخير وهو يتعلق بالمنهجيه الفرنكوفونيه استاذي، وانا خريج كليه الحقوق، وخلاصتي هي ان الاساتذه بكليه الحقوق متشبتون تشبتا كبيرا بالمنهجيه الفرنكوفونيه. نعم. وسؤالي هو: هل هذه المنهجيه لا زالت قادره على مسايره البحث العلمي وخصوصا في شقه التربوي؟ وكي لا اطيل، شكرا لكم استاذ. شكرا استاذ يحيى. نعطي الكلمه للاستاذ الفاضل الحبيب.
شكرا. تفضل الاستاذ خالد. شكرا للدكتور الدعم التربوي، شكرا للاستاذه الدكتوره فوزيه، شكرا للاستاذ خالد رزق اللي تاح لنا هذه الفرصه هذه باش نناقشوا واحد الاشكال اللي هو اشكال تيعني من البحث في المغرب، يعني التطاحات في علم الاجتماع، مشكل وازمه المنهج كما تسموه واحد العدد من الباحثين سواء في علم الاجتماع والانثروبولوجيا، ازمه المنهج في العلوم، ازمه المنهج في العلوم الاجتماعيه على المستوى العربي وبالضبط على مستوى المغرب. مثلا هنا تنطرح واحد المساله بان المشكل بالنسبه للباحثين في علم الاجتماع انه تطاح منذ البدايه في السبعينات وفي الثمانينات، وكنهضر عليه عبد الكبير الخطيبي، وبالمناسبه فين قلت لامبارد فهو الصديق ديال عبد الكبير الخطيبي الجانب الدايده في المساله. عبد الكبير الخطيبي هو مرجع لواحد العدد ديال الباحثين في اللغه وفي الادب، بحكم انه من بين الطلبه والباحثين اللي حصلوا على الشهاده ديال الدكتوراه في سوسيولوجيا الادب في فرنسا في سنه 1960 و 69 كيشتغل مع بول باسكون هنا في المغرب في السوسيولوجيا. باش ما نخرجش على السياق نرجع بان المساله ديال المنهج مطروحه من حيث تبني واحد العدد من الباحثين المغاربه درسوا في دول اجنبيه في فرنسا في امريكا الى غير ذلك، وبالتالي تبني المناهج والمقاربات اللي تيشتغلوا بها فهي مقاربات غبيه. لكن مع الاستاذ خالد رزق هنا واحد المنتوج اللي هو اسيد كما قال الاستاذ جاني بانه عطانا واحد المنتوج اللي هو عربي مغربي اصيل. يعني كاين مشكل ديال الخلطه ديال خلطه في صفوف الطلبه، كاين مشكل ديال عدم ضبط المنهج سواء هنا في علم الاجتماع ولا في الابحاث اللي عندها علاقه بعلم الاجتماع ولا في الانثروبولوجيا. كذلك كاين مشكل ديال تعدد النظريات، ماشي غير نظريه وحده، هناك تعدد النظريات وتعدد واحد المقاربات، وبالتالي حتى الموضوع تيصعب على ان طالب الباحث سواء في سلك الدكتوراه ولا في سلك الماستر ولا حتى بعد الدكتوراه، ان الطالب تيعتقد الا قلت ليه بحث تيعتقد حقا واش استماره، هو تيمشي بانه الهيمنه ديال الجانب الكمي. حتى عند بعض الاساتذه الباحثين اللي متخرجين كاع دابا واساتذه في واحد العدد من الكليات، انه كان واحد الوقيته بالنسبه في علم الاجتماع كانت ذاك الفكر الاجتماعي في الابحاث ديالهم، ما كاينش السوسيولوجيا اللي تنحسوا بها بهذا المعنى هذا، وكاينه هيمنه كما قلت ديال الابحاث الكميه، يعني تكون على حساب الابحاث الكيفيه، وهذا هو ما يسمى عند الباحثين في علم الاجتماع بأزمة المنهج في العلوم الاجتماعية وبالضبط في علم الاجتماع. وشكرا لك أستاذ. شكرا الأستاذ الحبيب. فعلا هو كان هذا السؤال. نعم بلاتي أستاذ. فعلا عندنا دائما كان تطرح لنا هذا السؤال ديال المنهج، وأنا غير مؤخرا كنت بصدد يعني اطلاع ودراسة أحد الكتابات ديال عبد الكريم غريب، وكان الصدر هو الكتاب راه كان شحال هادي صدرو وعاود جدد الطباعة ديالو، وفعلا هو أجاب على هاد المسألة هذا. قال المشارقة ورطونا بهذا المعنى هذا، طيحونا في مناهج وهي راه منهج، مناهج وهي غا منهج. وفعلا هذا تحنا في بدايه ديال التكوين مع الاستاذه طرح لدينا من بدينا تنطلعوا على مجموعه ديال المراجع، نجد نظريات ونجد منهج تجريبي، منهج كذا في حين هو راه غير يعني منهج واحد. انا بغيت الاستاذ خالد ياكد لنا هذه المساله ويزيد يوضحها لنا اكثر، لان احنا غنحتاجوها، لان هي اللي غتحكم البحوث او البحث التدخلي اللي غادي نقوموا به. راه البحث التدخلي لا ما فيهش منهج لا يساوي شيء، يعني راه ماشي بحث، هذا ليس بحثا. وبالتالي من هذا الجانب فعلا بغينا نستافدوا اكثر، وبغينا ان تزيد تقربنا اكثر لهذه العمليات. قبل ذلك كاينه مفاجاه باش نخلي لك الوقت باش تجمع دوك الاسئله. معنا وصلات من فن الملحون، بغينا نكرموا الضيف ديالنا وبغينا نكبروا به باش نرتاحوا شويه فكريا ونمشيو للذوق الفني والجمالي مع سارة الباز تحت على اثر تصفيقاتكم. Moi je suis Sarah Albaz,
professeur de français au cycle secondaire qualifiant. Je suis sur ma 3e année d'affectation. Quand j'étais étudiante, c'est-à-dire durant ma licence, sur la 2e année, c'est-à-dire le 4e semestre, il y avait un module d'initiation à la recherche. Mon professeur s'appelait Monsieur Liadri, d'accord. Alors, ce dernier nous a appris que pendant la conclusion, il faut que ça soit réparti sous deux formes, je veux dire. Une conclusion rétrospective, une conclusion prospective. Alors, j'ai pas pu saisir, est-ce que une conclusion, c'est-à-dire peut-on rédiger une conclusion dans laquelle on va juste résumer d'une manière très déductive ce qui était étudié pendant, c'est-à-dire durant toute la recherche, ou bien c'est obligé qu'on fasse les deux formes de conclusion, c'est-à-dire la rétrospective et la prospective. Merci. شكرا أستاذة سارة. إذا نبقى مع وصلات فنية من فن الملحون، فلتتفضل سارة مشكورة على هذه المبادرة الجميلة. شكرا. بعد هذه القصيدة هذه سميتها تاج الريم، غير اون توت بيتيت بارتي ديال المعلم سيدي قدور العالمي. فوق يا ملكي بعبدك يا سابغ النيام، يا بدر بملغته يهديك الله، لا تعذب قلبي قاسيت مكفى. انت الموصوف بالمحسن وانا المنسوع بالغرام، وعيت ملازم السقام وما برات من جمر في قلبي محال تطفى. انبات سهر الليالي ودموعي حيفة سجان، نبكي والنوحة فرسان على محبوب خاطري من جار عليا ولعفا. امتى يا ملكي نشاهد خدك يضوي على رصاد، ما بين محافل الرياض ونقول بريت من علالي ونسيت محايل جفا. ميرسي. اسمح لي استاذ، ذكرت واحد السؤال صيفطوه لي دابا كيسولوا بعض الزملاء واش عندك اصدارات اخرى، وهذه الاصدارات اللي كتكون موجهه للشباب المراهقين او المتعلمين بصفه عامه بغاو يعرفوا واش كاينه هناك اصدارات. هناك اصدارات في كتب جماعيه وفي مجلات علميه خارج وداخل الوطن، خارج المغرب، تخص الاداب وثقافه الطفل. جميل. بالمغرب. جميل. اي المغرب، وكذلك اصدارات في يخص خاصه ديداكتيك النص الادبي. وعندي هناك كتاب اشرفت على انجازه في سنه 2016 حول تعليم الادب بالجامعه المغربيه. يعني قمت بتقدير مجموعه من الطلبه وساهموا ببعض المقالات التي اشرفت عليها، وانتجنا واحد الكتيب صغير ممكن نجيبوا لكم ان شاء الله الاستاذه فوزيه وتوزعوا عليكم، ما كاينش اشكال. وكنت ايضا اشرف على مجله مغربيه تسمى مجله ليتراتور ادب المغاربي والمقارن، هي مجله باللغتين العربيه والفرنسيه تهتم بجميع قضايا الاداب والدراسات الادبيه المقارنه والمغربيه وخارج المغرب الى اخره. يعني نحن الان بصدد انجاز العدد 19، وهي مجلات تستفيد من دعم وزاره الثقافه المغربيه. فهذا الشيء اللي كاين. اذا سابتدئ من النهايه. بالنسبه للكونكلوزيون ريتروسبكتيف، انا اظن شخصيا ان الجزء الثاني اهم من الجزء الاول. لا، الجزء الاول يقوم الطالب باعاده تلخيص
تلخيص ما قام به خلال البحث في مختلف الفصول والاجزاء الى اخره، ولكن يجب لا يقوم بتكرار تفاصيل الى اخره. يكون هناك نوع من التركيز في التعبير وفي بالنسبه للبروسبكتيف اللي سميتها بروسبكتيف، اذا هي استشرافيه، وهنا كيبان الحس النقدي وحس البحث عند الطالب، لان اي عمل لا ينتهي بالصفحه الاخيره او بالخاتمه. الخاتمه العمل يعني جمله وتفصيلا وبدايه لاعمال اخرى، ويجب ان يكون كذلك. مثلا الباحثين في سلك الدكتوراه حينما تتحصل على الدكتوراه وتقوم مثلا بالالتحاق باحدى الكليات، الدكتوراه هي مجرد مفتاح يخول لك التدريس بالكليه، ولكن لست باحثا ان لم تقوم بانتاج مقالات كتب، لم تقوم بالاشتغال حول مثلا مجموعه من القضايا التي تهم مجالا معينا. وهنا اغتنم الفرصه فيما يخص سؤال الاستاذ فيما يخص المنهج. هو المنهج بشكل عام كيفما كانت الميدان البحث سوسيولوجيا آداب أي كان قانون إلى اقتصاد إلى آخره، هناك ملاحظة، هناك فرضية، هناك تجربة، هناك استنتاج، تحليل إلى آخره، معطيات إلى آخره. مع ذلك هناك يعني بعض الخصائص التي تتعلق بمجال دون الآخر إلى آخره، يعني بعض الخصوصيات معينة. مثلا النوع القضايا التي نتطرق اليها في البحث التربوي ليست هي نفس القضايا التي نتطرق اليها مثلا في الجانب القانوني او الاقتصادي. يمكن ان يكون هناك تقاطع بين مجالات البحث، وهنا تبرز كفاءة الطالب الباحث، كيف يستطيع ان يعني يحصن السؤال الذي يشتغل عليه. لماذا؟ لكي لا يقع في مسألة كما قال الأستاذ الحشو والإطناب. واغتنم هذه الفرصة أيضا لأدعو جميع الطلبة إلى القطع مع ممارسة أنا في نظري الآن أصبحت متجاوزة. نرى في أي بحث الجزء الأول نظري، الجزء الثاني تطبيقي. أنا في نظري هذه أصبحت طريقة متجاوزة. وفي هذا الإطار غادي نجاوب على الأستاذ المنهجية الفرنكوفونية. في نظري الشخصي يمكن أن أكون مخطئا، سواء كانت المنهجية فرنكوفونية أو أنجلو ساكسونية، ليس هذا هو المهم. المهم هو أنه حينما تختار منهجية معينة يجب أن تتقنها وأن تقوم أن المنهجية الفرنكوفونية أحسن من المنهجية الأنجلوساكسونية أو العكس. هذه كتبقى مسألة ديال اختيارات شخصية، ربما لعوامل ذاتية أو موضوعية. مثلا طالب باحث تلقى تعليمه في مؤسسة جامعية تعتمد مثلا النموذج الأنجلوساكسوني، يعني غالبا سيكون ذي توجه أنجلوساكسوني، والعكس صحيح. كما قلت أساتذة بكلية القانون أو معرفتي القانون يتشبثون بالمنهج الفرنكوفوني لاعتبارات ذاتية فقط، ربما موضوعية موروثة إلى آخره. ولكن أنا في نظري كما قال الأستاذ المسألة ديال في آخر المطاف ما قيمة البحث، ما قيمته. فيما يخص المنهج القريب من البحوث التربوية، هذا أيضا رأيي شخصي وحاولت أن أركز عليه في هذا الكتاب، وهو أن مثلا حاليا في نظري الشخصي في البحث التربوي يجب التركيز على البحث التدخلي، كنسميه باللغة الفرنسية لا ريشيرش اكسيون. يعني يعني يجب على الطالب أن ينزل إلى الميدان وأن يرصد الظواهر والقضايا التي يعني تؤثر في سير العملية التعلمية، القضايا التي تساهم في يعني الحضر المدرسي، تساهم في انعدام القابلية للتعلم، التي تساهم في إحباط الأستاذ والتلميذ والمدير وإلى غير ذلك. هناك مجموعة من القضايا، وحتى على مستوى البرامج أو المناهج
في نظري الشخصي متواضع يجب التركيز على البحث التدخلي. كفانا من البحث النظري. هذا مع التذكير انه مثلا حينما نكون بصدد انجاز بحث علمي هناك مستويات للتدخل للبحث. كاين مستوى ديال مثلا الوصف، مستوى الوصف، كاين مستوى التحليل مثلا. ناخذ غير هذه المستويات. ليس عيبا مثلا ان يقوم الطالب ببحث ويشرح في مقدمة كتابه في بحثه في يعني حينما يكون بصدد بسط الإشكالية والسؤال البحث والفرضيات إلى غيره ومثلا تحديد المفاهيم التي سيشتغل عليها. لا بأس مثلا أن يقول أنا مثلا يعني سأحصر العمل ديالي في مستوى البحث، ومثلا يعطي مثلا الفرصة لباحثين آخرين لكي يكملوا. مثلا في أوروبا مثلا كاين اشتغال في إطار ما يسمى فرق بحث. مثلا يكون هناك موضوع واحد وكل باحث يتناوله من وجهة نظر مؤشق معين. مثلا واحد يقوم بوصف، آخر يقوم بالتحليل، الأخير إلى آخره. هناك سؤال يرتبط بقضية الكم والكيف. الأستاذ، الكم والكيف، أنا أتفق معك جملة وتفصيلا فيما قلت، فقط المشكل في نظري الشخصي الآن ليس إدخال أو إدماج منهجية البحث في التكوينات. ربما هي المسألة الآن يعني كائنة، ولكن في نظري الشخصي المتواضع يجب إعادة النظر في طريقة التدريس، مثلا ندوة أو مؤتمر إلى آخره حول طرق تدريس المنهجية. أنا في نظري الشخصي هذا. فيما يخص البحوث، هناك بحوث كثيرة، بحوث لا تستغل إلى آخره، وما جدوى تلك البحوث. أنا في نظري الآن في الوضعية التي نحن فيها فيما يخص البحث الجامعي نحن في حاجة إلى الكم. نديروا بعد تراكم غادي واحد في مرحلة ما سنصل إلى الكيف. أما الآن مثلا إذا قارنا مثلا عدد البحوث التي تناقش، عدد الأطارح التي تناقش إلى آخره، ربما النسبة ضئيلة جدا بما مقارنة بما يقع في دول أخرى ربما في نفس مستوى المغرب. إذا في نظري الشخصي يعني حينما أقول الكم يعني هذه ليست دعوة لكي نقبل بأي عمل كيفما كان. على المهم على الأقل يكون في واحد المجموعة ديال المعايير معينة، ومن بعد في المستقبل ربما يمكن يكون واحد. هناك يوجد الدور ديال الأساتذة الباحثين والمفكرين والكتاب لكي يسيروا هذه الحركة هذه باش كتكون العملية تمر بشكل جيد. بالنسبة للبحث العلمي والبنية التحتية، فعلا لا يمكن للباحث أن يشتغل منفردا. الآن في نظري الشخصي يجب الاشتغال داخل فرق بحث، داخل مختبرات إلى آخره، وداخل بنيات، وهذه البنيات يجب أن تعطى لها جميع الإمكانيات لكي تنتج بحثا علميا رصينا. هذا من جهة، ولكن لا ننسى أن مجموعة البحث أو المختبر أو مؤسسة أو البنية لا يمكن أن تنتج شيئا إن لم يكن الباحث نفسه له من الدراية بالمناهج ما يكفي. يعني يجب أن يكون ملما بمجاله. مثلا حينما تجد أن مثلا طالب في الدكتوراه لا يفرق بين الإشكالية والسؤال البحث والفرضية. أنا قرأت أنا كنت عضوا في مجموعة من اللجان مناقشة الدكتوراه. الهيبوتيز هذه الفرضية صيغت كتبت بصيغة سؤال. الفرضية ليست سؤالا، الفرضية هي جواب استباقي يجب التأكد منه عبر مجموعة من التقنيات. الإشكالية نفس الشيء، الإشكالية لا تطرح
بصيغه السؤال. الاشكاليه هي دراسه ووصف لشيء ما ليس على ما يرام، او شيء يثير الانتباه، شيء مثلا يستدعي البحث ويستدعي التفكير. ومن خلال يعني وصف هذا الاشكاليه يمكن ان نطرح سؤالا لماذا وكيف، لو بوركوا اي لو كومون دو لا شوز. وغادي نختم بواحد الفكره ان بشكل عام في اي عمل جامعي، بحث علمي الى اخره، هناك جزئين. هناك الجزء الاول، واعتقد انه هو الجزء الاساسي الذي يتعلق بتحديد المنهجيه الاشكاليه، السؤال، البحث، الفرضيات، تحديد المفاهيم والكلمات المفتاح في البحث، وثم الاطار النظري. مهم الاطار النظري، وانا دائما ادعو الطلبه لان يعني يقوموا بواحد العمليه ديال تقييم ذاتي. مثلا الطالب يقول مع راسو اي اطار نظري اجد فيه نفسي، ويمكنه ان ينطلق من هذا الاطار النظري للقيام بانجاز بحوثه. يعني اطار نظري مهم. اي بحث لا يرتكز على اطار نظري نظري ليس ببحث، يبقى تمرينا مدرسيا فقط، واجب مدرسي من اجل نيل نقطة في نهاية السنة. اشكركم على حسن الاصغاء، واود ان اشكر كثيرا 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 استاذة فوزية البيض. غادي نقولها لكم بالفرنسية، سي اون دام اكسبسيونيل، سيدة يعني لا مثيل لها صراحة، أخجلت تواضعي، وتبارك الله عليها ديناميك وتستحق كل خير. والخالية النحل التي خالية النحل التي تحيط بها حتى هي تبارك الله عليها، ما عندي ما نقول، تبارك الله عليهم. وهاد الوجوه الجميلات انتم تبارك الله عليكم. Je vous souhaite beaucoup de courage, bonne chance et un bel avenir de grands chercheurs. نعم، دابا نعطيو للسيد المنسق المحترم السي عادل خليلي. اكيد انا عندي غير واحد السؤال قصير جدا بغيت نطرحه على الاستاذ، بما انه كيدرس في الكليه. كنلاحظوا بان سلك الاجازه مثلا فيه 3 سنين ديال الدراسه، وكنجيو حتى العام الاخر مثلا في الفصل الخامس والسادس عاد كنديروا منهجيه البحث. يعني في هذا يعني الفترات القصيره كنحاولوا نعطيو للطالب كيفاش يتعامل مع منهجيه البحث، نعطيوه فصل يقرا فيه المنهجيه وفصل اللي يطبق فيه. وملي كيجي مثلا سلك الماستر ولا سلك الدكتوراه مازال ما تملكش هذوك الادوات، مازال ما تملكش المنهجيه. واش ما كيبانش لك الاستاذ مثلا خاصنا نبداو ندرسوا منهجيه البحث ومساله يعني دراسه جميع المناهج كل مرحله في فصل، فاش نوصلوا لهذيك يعني السنه الاخيره يكون الطالب انه قادر على انه يوجد واحد البحث يكون متقن بجميع المراحل ديالو بجميع الاليات ديالو وباختلاف المناهج. ساجيب باختصار. في نظري الشخصي يعني يمكن ان اكون مخطئا، يعني ماشي بالضروره يعني غادي تكون عندي الحقيقه مطلقه. انا في نظري وهذه فكره تناقشها مع الطلبه في الفصل ان منهجيه البحث فيها مستويين. كاين مستوى ديال البنيه الانتليكتوال، يعني البنيه الثقافيه والفكريه، وكاين لا ديمارش ميثودولوجيك. كاينين جوج هادو كيمشيو اون باراليل. دابا مثلا الا خدينا الانيسياسيون ميثود دو ريشيرش اس 4 والاس 1 ماستر، هناك درس حول منهجيه البحث ماشي اشكاليه، ولكن انا في نظري كاين جانب اخر اللي هو متعلق بهذيك البنيه الذهنيه اللي تربى عليها الطالب يعني كان تلميذ. اذا في نظري كون مثلا ملي كان طالب في تلميذ في الكوليج وفي الليسي في الثانوي نعلموه يعني ماشي الحفظ
الفهم والتحليل ولا سانتيز، يعني التركيب غادي ربما يوصل عندنا سميتو الان كما تعرفون بالنسبه للثانوي والاعدادي هاجس الاستاذ هو الامتحان، يعني يقوم بكل مجهوده من اجل اتمام المقرر في الوقت ومن اجل تجهيز الامتحان، والاستاذ المتميز هو الذي يحصل تلامذته على نقاط مرتفعه، ماشي الاستاذ الذي تلامذته يفكرون جيدا. اذا غير في مقاربه هذه الفكره خصنا ناخذوا بعين الاعتبار هذا المستوى، يعني كاين هذاك المستوى اللي هو ثقافي، شي حاجه جايبينها معنا من سميتو فوالا، وكاين لا ديمارش ميثودولوجيك هذيك ماشي مشكله يقدر يضبط، ولكن الا ما عندوش الاليه الانتليكتوال الذهنيه وهذا ما يقدرش يسيرها. شكرا. استاذ خالد رايكم نتفاضل بالله هاد مجموعه ديال الطلبه راه يقلبوا باش يسجلوا معك في الدكتوراه بعدا راه غيمشيو عندك تقريط راه مجموعه منهم. إذا شكرا أستاذ خالد رزق. صراحة خدينا الخلاصة اللي نقدروا نسطروا عليها الإطار النظري، هذه خصنا نركزوا عليها بشكل كبير جدا، لأن الإطار النظري أكيد كما فهمت من الأستاذ هو اللي كيحطك أنك عندك مرجع، عندك منهج، عندك ضبط، عندك أبجديات، عندك تقنيات، وبالتالي خصك يعني تكون ضابط بشكل دقيق هاد الأمور. شكرا أستاذ خالد رزق. وقبل ما غنختموا هذا اللقاء لابد أننا الأستاذة فوزية البيض اللي جمعتنا اليوم ما يمكنش دازت الفقرة ديال الملحون والأستاذة ما سمعتهاش، إذا ننادي على الأستاذة سارة باش تعاود لنا واحد الفقرة أخرى، وإن شاء الله بعد ذلك نبقى مع تكريم الأستاذين. ارحم قولاي بالمغنى واخشى عذابا أليما، يا ليل يا ليل يا ليل يا سيدي واخشى عذابا أليما. يا سيدي وكن رؤوفا بمضنى واعطف بقلب سليما، يا ليل يا ليل يا ليل يا سيدي واعطف بقلب سليما. يا سيدي أخذتني من سقامي في الحب أخذا وبيلا، فهل تداوي كلامي بريقك السلسبيلا، يا ليل يا ليل يا ليل يا سيدي بريقك السلسبيلا. يا سيدي. شكرا، ونركزوا على الإطار النظري والمنهج. شكرا لك الأستاذ خالد رزق، تشرفنا بك، وأكيد أنت كما قلتي اليوم أنك جيتي تكتشف فضاءات قدم، ولكن ماشي شي بحث رصين دقيق اكثر، وعلما ان المجال الثقافي والفني يحتاج كذلك الى هاد الامور اللي تكلمنا عليها اليوم. اذا في هذه اللحظات لا يسعنا الا ان نحيي مجددا الاستاذ الفاضل خالد رزق، الاستاذ الباحث اللي تشرفنا به اليوم وبالابداع الفكري والعلمي ديالو، واللي كنقولوا الزملاء ديالنا راه اللي بغى نسخه يتواصل مع الاستاذه خديجه الهراب، يتواصل معها باش ممكن انه يتمكن من هذه النسخه. اذا في هذه اللحظات وباسم
اطر الدعم التربوي وكذلك باسم اطر الدعم الاجتماعي. يسعدنا اننا استاذ نقدموا لك هاد الباقه من الورد اللي كنحييوك فيها وكنعتبروها واحد الشرف كبير، واحد التكريم كبير جدا من زملاء. كذلك ما ننساوش الاستاذه الفاضله الاستاذه فوزيه الابيض كذلك اللي كنتشرفوا اننا نقدموا لها هذه الباقه من الورد، وكذلك شهاده تقدير وعرفان من جميع الزملاء. وتصفيقات حاره للاستاذين صراحه بحال هاد النماذج في المجتمع اللي كتعطي نوع من التحفيز للطلبه ديالها وانها كتدفع بالافاق الكبيره والمستقبل. اذا تحيه للاستاذ السيد الفاضل الاستاذ الباحث خالد الرزق. نتقدم اليك نحن اساتذه مسلك اطر التربوي والفجر الثالث بكل فخر وعرفان على ما قمت بتقديمه لنا من معارف واغناء فكري خلال لحظات اطيرك لموضوع الندوه بعنوان منهجيه البحث في مجال العلوم الانسانيه مقاربه ديداكتيكيه. نحن نقدر كافه الجهود المبذوله التي لم تبخل يوما بها والتي تشهد على تفوقك وجدارتك العلميه والفكريه. السيدة الفاضلة الأستاذة الباحثة فوزية الابيض، نقدر ما بذلته من أجلنا من جهود مضنية، فكنت أهل الشكر والتقدير، لذلك وجب علينا تقديرك. فلنا منك باسم كل أساتذة مسلك أطر التربية والفجر الثالث بمركز مهن التربية والتكوين درب غلة في أكاديمية الدار البيضاء سطات كل الثناء والعرفان. إذا شكرا للجميع، الله يبارك فيك. كذلك يا لا استاذ الله يحفظك. كذلك واحد التذكار بسيط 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 بمناسبة هذه الأيام الجميلة اللي تنعيشوا شعبان وحنا مقبلين على رمضان والله يجمعنا في شي محطة أخرى. فتحية للجميع، تحية للجنة التنظيمية اللي كنحييوها من هذا المنبر. تفضلوا معنا اللجنة التنظيمية وغتكون معنا واحد الوقفة ديال استراحة الشاي على شرف هذا الحضور وهذا اللقاء الطيب.